مرحبا حبيبي عباس. اهلا عبدو حبيبي. شو اهلا اهلا عادي، كيفك؟ حبيبي مشتاق لك. شو قلي؟ كنت جاي لعندك والله قصدك. اهلا وسهلا. شو في؟ شو ايش خذ نفس، خذ، روح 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 روح. هذا ال parking هون. ايه وين كاين؟ بس عم صف سيارتي حطيتها بال parking. إيه طيب على مهلك. شو في شيء؟ جينا منيح لحقتك. لك امور. فيني اطلب منك طلب؟ بقول لي طلب؟ انت بتطلب انت عادل؟ انت بتأمر امر. فيك تعطينا 3000؟ لك على راسي وعيني، هذا طلب عيوني لإلك، قلبي لإلك. عليه حطيت سيارتي هون بهيدا ال parking. هاي 1000 وهاي 2 وهاي 3 بأمرك. لا لا شو هون؟ عم تقول 3000؟ لا 3000 دولار. 3000 دولار؟ إيه؟ عم تقولها هيك؟ شايفك وما مصدق. 3000 دولار ماله تمه عم يقولها. ولو له. لك شو ولو؟ 3000 العمى بقلبك، 3000 دولار؟ شو طلبت منك؟ لك عاش تطلب، لا تطلب، لا بعرفك ولا بتعرفني. ما فيك تعطينا 3000 دولار؟ لك حل عني بقى، رح يغط على قلبي بيقول لي بعده 3000. بدي عانك من بين الصحبة.